السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم كاملين في قناة عقارات ياسين. اليوم فيرما جديدة من نواحي مدينة بن سليمان. اول نقطة مهمه، اول حاجة كنشوفو هي انها على الطريق، على الكودرون مباشره، ما كايناش ال piste، حداك الفيرمات، حداك الناس، حداك الجيران، منطقة جد امنه. La façade ديالها طويلة كبيرة ما شاء الله كما كنشوفوا. بالنسبة للمساحه الاجمالية 8000 متر. من ناحية الوضعية القانونية ديال الاوراق، titre foncier بلا mise à jour، كلشي داخل ال titre، البير، الدار، الشجر، كلشي داخل ال titre. فالوضعيه القانونية ديال الاوراق مقاده 100%. فهذيك هي الحدود ديالها كما وريتكم سابقا. Clôturée من جميع الجوانب، مشجره مزيان. فغادي نشوفوا ان شاء الله كلشي في الفيديو. كذلك كاينه partie gazonnée من الجرده لهيه في الجريده، فيها الكوري. فحاولت نعطيكم الاخوان بعض المعلومات العامة قبل ما نبداو الفيديو، قبل ما نشوفوا الدار والجوانب الاخرى ديال الضيعة ديال اليوم. كاين كراج، فهذا البير او local technique، هذا كراج. فهذه هي الحدود ديالها. كاينه هذه هي الدار. المساحة الاجمالية 8000 متر، كلشي مقاد، الدار بالرخصه، كلشي داخل ال titre. فهذه هي الدار. نشوفوا الكراج هو الاول، هو هذا خاص بالتخزين. فمازال الاخوان واحد القطعة ارضية خاوية في الدخلة، فغادي نرجعوا نحاولوا نشوفوها من بعد، تابعه للضيعه ديالنا. كما كنشوفوا clôturée من اليسار بالسور. فبالنسبه للناس اللي عندهم شي تساؤلات ما عليكم الا تواصلوا معي في الارقام اللي كتبان لكم في الفيديو. كذلك اللي عنده شي طلب، سواء ارض فلاحية صغيرة كبيرة، فيرما نواحي مدينة بن سليمان، بوزنيقه، محمديه، الدار البيضاء، فالحمد لله عندنا كل شيء موجود، ما عليكم الا تواصلوا معايا. كذلك اللي بغى يدير شي زيارة فمرحبا بكم كاملين. فكنحاول نوريكم جميع الجوانب ديال الضيعة كانكم معنا. فهذه هي الدار. فالدار مصلوحة قادة مزيان. فهذه هي الغرفة الأولى، هذه الغرفة الثانية، هذا هو المطبخ. كنلقاو هنايا الطواليت وعزكم الله، وهنايا الدوش. كذلك كاينه هاد الغرفة هادي. فغادي نشوفوا الاطلاله من الفوق. فهذا هو السطح. ما شاء الله واحد الجو رائع من الهدوء. فكما كنشوفوا la façade ما شاء الله طويلة. بالنسبة للثمن 189 مليون، ثمن قابل للنقاش شي شوية. هذه هي الحدود. من هذا الجانب la façade جات على هاد الطول. فكذلك هاد القطعة الأرضية تابعة للضيعة، فالحدود حد الشباك الأخضر الدار. هادشي اللي كاين الإخوان. فما نطولش عليكم الفيديو، نحاول نوريكم الخارج بعدا كما قلنا على ال goudron، les fermes حداك. فهادشي اللي كاين الاخوان، ما نطولش عليكم الفيديو اكثر من هكا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع عقار جديد، والى اللقاء.